السلام عليكم وصباح الخير عليكم. واش راكم حبيباتي؟ واش راكم الزينات؟ واش راكم الفحلات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن واتم الاحوال يا رب العالمين. انا لاباس بخير الحمد لله وفي نعمه، ربي يديمها علينا وعليكم. رجعت لكم بهذا الفيديو اللي ان شاء الله ينال اعجابكم وتتحفزوا كي تشوفوه وتحطوا تخليوا لي تعليقات جميلة. قبل ما نبداو ان شاء الله ديروا j'aime و abonnez و commentaire هكا باش تطلع لنا القناة تاعنا وتكبر عائلتنا. حبيباتي لهنا كما شفتوا كان مازال عندي ضياف، تعشينا direct رقدنا، تعشينا وقيل جهة 11 تاع الليل هكاك، زدنا كلينا بعد العشاء، زدنا كلينا بعد تيك صبحت الكوزينة مخربه ما فرسناهاش في الليل. وريت لكم الكارثة الكبرى اللي صرات لي في ما الفات صرالي على كل حال، ماشي غير اول مرة، اللي هي كي تجي العين ما نفيقلهاش حتى وين نوض نلقى الدار كامل تعوم بالماء. عندي العين تاعي هذيك اللي تجبد الماء المجيريه اعزكم الله، ما تشربش الماء بزاف، ومن بعد يخرج الماء من la douche يخرج من الكوزينة وين كان الماء يعني، وترجع الحالة كامل تعوم. والبنات كي كانوا عندي كانوا راقدين مفرشين في الارض دايرين tapis مطارح لي درا رقدوا ناضوا، ما ناضوش هما ما فاقوش يعني، ما طلعش الماء حتى الفوق كامل، mais رجعوا مطارح تاعهم يسيلوا. ضربت وقت وانا نرفد فيهم باش قدرت نرفدهم، تقال بزاف تعمروا بالماء والله غير. ومن بعد تك ضاربت مع الزوج، ماشي ضاربت معاه مشكل كبير، لا لا شغل زعفت هكا، قلت له هذا مشكل تاعك normalement انت اللي تسقم لي هذاك المجيريه، ماشي كل دقيقة هكا يصرالي، دائما تولي الدار كامل ما كوزينه ال hall، وزيد الارض تاعي ماشي carrelage ولا تقدري تجبديها بال foutoir، تجبدي وقت وانتيا بال balai وال foutoir باش تقدري تفرغي شوية. المهم ان شاء الله هادو ابتلاءات كما يقولوا، العبد يصبر برك ويسقم الحاجة اللي يقدر يسقمها. ماشي مليح الانسان يكون فنيان على حاجات وحاجات يخدمهم، وهو شاطر بصح يتفنين على حاجات. زعما انا الزوج تاعي مثلا يقول لي انا نخدم برا برك، يقول لي ندخل للدار ما نقدر ندير والو، تسمى تحتم عليا انا نخدم هذوك العفايس، mais انا هذه ماشي خدمتي الله غالب ما نقدر لهاش، يكون مسمار ولا حاجة نركبو انا. المهم كما شفتوا، بعد ما سيقنا وفرسنا الصالون، فرغت الصالون وفرستو. المهم ان شاء الله ربي يجيب ساعة الخير. قلت لكم صبحت لهنايا مع الكسرة parce que لقينا غير الخبز، الخبز وما لقيناش. انا كي نشري ندير زعما غير الكسرة برك، كي نشري خبزه ولا هذا ما كان ما نشريش بزاف، واغلب الاوقات والاحيان ما نشريش كامل، لا ما نشريش الخبز، ندير غير كسره. ونهار نشري الخبز 3 خبزات ولا ما نديرش هذوك 3 ايام كاع ما نديرش الكسرة. من بعد الزوج كيف هكا ولا ما يشريليش الخبز عقابا. المهم لهنا درنا كسرة، هنا نتقهوى بالزيت. شوفوا نعض حتى لقيتها ولات دايرة كيما قارة افريقيا. يعني قاعدة نقول للبنات شوفوا قارة افريقيا، استغفر الله ماشي قارة افريقيا، خريطة الجزائر، تشبه الخريطة الجزائر. ورانا قاعدين نتقهواو واللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. لهنا بعد ما كملنا خليت البنات مع الكوزينة، وانا قلت نروح نسقم la chambre تاعي ما نخليهاش هكاك متشنشفه. كان صباح وليدي دفق لي الماء فوق الماطله، ومن بعد خرجتها نشرتها ماشي بزاف قيس كاس برك حتى وين نشفت، وقلبتها ونحيت لها les draps ونحيت لها هذوك القدم وعاودت لها اجدد. لهنا رحت نشوف الكوزينة واش راهم يديروا، لقيت الطفلة مع الماعن، قلت لها علاه ما ديريش ليان وتحطي الماء direct الماعن، تحطي تشلي direct لداخل. قالت لي ما نحبش هكاك، نحب نشلل بالحاجة. قلت لها دبري راسك، المهم غسليهم و c'est bon ويعطيك الصحة. لهنا كيما شفتوا في الصالون جبت هذاك ال meuble تاع كنت حاطه فيه الماعن، هو كنت حاطه فيه الماعن في ال hall والاخر، mais لقيتو حاكم لي غير بلاصة وماشي مستغلاتو ماشي شباب. و la télé تاعي حطاتو في la chambre فوق la coiffeuse تاعي باش زعما نماكيي ولا ما نقدرش نشوف كامل في المراية، نشوف غير في المراية تاع الخزانة. لهنايا شوفوا كي واسيت ال chambre ما شاء الله خرجت هايلة. وكنت déjà من قبل شي واش كنت نسقم هكاك، هاوليك تورنوفيس عند وليدي كان قال لي انا نكمل نسقم به. La télé ركبت به la télé، درت له رجلين تاعو، دوك تشوفوا في الاخير كيفاش. Parce que la télé تاعي كي كنت في الدار القديمة كاريه كنت معلقاتو، ومن بعد كي رحلت ما عاودش علقته لهنا، ما جاو كسروا لي ما خدموا لي الحالة. شوفوا لهنايا ما شاء الله درت هذيك ال meuble، عاودت فرغتها كامل الماعن هذوك، من بعد نحطهم بلاصة واحدة اخرى، ورجعت لها البيبان تاعها وغطيتها هكا، ما درت لها والو. ومن بعد بالك ندير فيها كتب، ندير فيها. ماعن ملاح هكا، ما نديرش فيها اي حاجة برك لداخل باش تقعد جديدة، وان شاء الله نعاود نصبغها. وهذه الكوزينة بعد ما كملناها، ومازالني ولا زلت انتظر في les rideaux تاع الكوزينة وقتاش يلحقوني. قالت لي قريب ان شاء الله نوجدهم لك، على جال هي خياطة، وتعرفوا بلي الخياطه كيما ال maçon ما عندهاش كامل الوقت. المهم كما حبيباتي شفتوا وريت لكم البالكون تاع la chambre، كنت ناشره المطارح هذوك كانوا قريبين ينشفوا، على بها ما سقمتش الصالون تما. درك حتى وين نرجع لداري باش نسقمها. دركا مانيش في داري، في درك تشوفوا وين راني. لهنا راني جيت عند لوستي العزيزة اخت زوجي، ربي يحفظها ان شاء الله ويبارك فيها. نعمه اللوسه، نعمه الاخت الزوج ما شاء الله، اخوات زوجي كامل ما شاء الله، وخوته كامل ما شاء الله، وعجوزتي ما شاء الله، وشيخي ما شاء الله، ان شاء الله ربي يحفظهم ويطول في عمرهم. شوفوا وريت لكم لهنا الجو القبائلي، يعني الديكور القبائلي كيفاش تلقاوه في اي دار، تلقاو هاد الحاجات اللي راني نوريكم دركا تقريبا. شوفوا ما شاء الله، القرية تاعهم ما شاء الله تهبل، شغل خادمينها هكاك شغل تاع قبايل متهليين، يتهلاو في بلادهم، يتهلاو في حومتهم، ينقيو. تكوني قاعدة برك تطلي من الطاقة تشوفي كاش واحد جايز هكا بال balai في الطريق يعني ما شاء الله. شوفوا حبيباتي لهنا حبيت نشارككم هذه الوصفة، اول مرة نذوقها عند لوستي، قلت لها هاتي نصورها نشوف اذا عجبتني في الاخر، قلت لها نبارطاجيها مع متابعاتي، قالت لي d'accord ماشي مشكل. تشوفوا بنا اقسم بالله ما تامنوا بواش مخدومة بالخبز. اللي جربتها فيكم وتعرفها تشاركنا في تعليق تقولنا رايها فيها، واللي ما جربتهاش نقولها جربيها يا اختي راكي تراطي. دارت فيها زوج بيضات، شوية حليب، هي كلش ديروا عينها ميزانها، قرصة ملح، الله اعلم la vanille، la vanille باش تنحي ريحه البيض، هذا ما كان، ما دارت لها سكر ما دارت لها والو. شوفوا يعني بزاف سهلة. نوضوا دركا وجدوها القهوة تاع العصر، ما تشبعوهاش والله ما تشبعوها. تمنيت كون كنت وحدي وكليتها وحدي، ما شاركني فيها حتى واحد. قلت لها يعني 4 سنين وانا نعرفك jamais ولا مرة درتيها. قالت لي ايه، قالت لي مالفه تلقاي الحلوة والمسكوتشو، قالت لي واليوم والكسرة تان، قالت لي اليوم كي ما كاش هذوك نعوضوها بهذا وخلاص. انا في الاول قلت يا ربي واش طيب هذه، من بعد تيك هي جات بزاف بنينه ما شاء الله، يعطيها الصحة وتسلم الايادي. لهنا شوفوا كيفاش ديروا بعد ما تخلطوا هذاك البيض مع الحليب وقرصه ملح وشوية la vanille، ديروا هذاك الخبز داخل البيض، تغمسوه مليح وتحطوه داخل الزيت يتقلى كيما اي اكله من قبل تتقلى في الزيت، تعسوه وتقلبوه، وكي تشوفوه حمار مليح وبدا يطيب. واذا حبيتوه مقرمش، وهذا يجي بالخبز الصابح ولا من الاحسن الخبز البايت، الخبز اللي بات زعما تاع البارح، ولا يكون طري يابس، يجي بزاف بنين، يجي يابس على برا يتقرمش، طري من داخل شغل تحسبوه مشوشة ولا mais احسن خير من هذوك المأكولات والحلويات الاخرى كامل. الا هنايا بعد ما طيب زيدوا لها العسل هذا ما كان، وكلوها وشهية طيبة، وان شاء الله تنال اعجابكم، واكيد وانا راني متاكدة بلي راح تعجبكم العشاق الحاجة الحلوة والمعسلة. الا هنايا كما راكم تشوفوا، شوفوا لي المناظر ما شاء الله، الشجر، الخضوريه، الالوان، الورد، الله يبارك، الجو يهبل. يعني نهار جيت في يوم ما شاء الله. الدراري لهنا ما يلعبوا مع وليدي، خرج يلعب معاهم البالون، عجبو بزاف الحال، وانا راني نصور منه من حبيباتي. لهنا جبت نوري لكم واش شريت، هذا هو واش شريت. هادو على كل حال شريتهم على اخت زوج تاعي، شراتهم هذا شحال، ماشي بزاف بزاف، mais ما استعملتهمش ولا مرة، قالت لي ما استعملتهمش، زائد انها ما ايه هذه هي ما استعملتهمش، تسمى طياباتها كامل في حاجات simples. وانا دركا راني مسحقه pétrin، قلت لها بيعيها لي، قالت لي دي pack عليا complet كيما شريتو، قلت لها d'accord. في الاخر ما ديتش pack complet، ديت غير هدايا وديت واحد blender برك. عجبوني، ديت ال pétrin. شوفوا ما شاء الله فيها 3 pièces، ما عم واسمهم هادو مازال ما تعلمتهمش. l'essentiel تاع العجين وتاع السوائل وتاع تاع les génoises والبيض. هذه هي، ان شاء الله تكون فاتحة خير علينا، وان شاء الله يكونوا بالصحة والربح. وشريت هذا معاه، ديت هدايا معاه، وقلت لها على كل حال، هي قالت لي بعقلك، قالت لي وقت ما خلصتي وساعدتني ويعطيها الصحة، والحمد لله اللي لقيتهم عندها. هاك شغل هكا واجدين، sinon cash ولا هكا ما كنتش قادرة نجيبهم، الله غالب. هذا اللي كنت راح نديه، mais قالت لي فيه شوية la masse، قالت لي لا لا، قالت لي ما ننصحكش، اشري واحد اخر خير. نقولها يعطيك الصحة وبارك الله فيك وجزاك الله خير. انا لوستي هذه ما نسالهاش خيرها ما حييت، كانت دائما واقفة معايا، دائما تعاونني، دائما تفيقني، تفهمني، تنصحني، يعني بسم الله ما شاء الله، ربي يحفظها ويحفظ لها وليداتها وراجلها ويرزقهم الصحة. تشوفوا يعني في كل نصائح تعلمت منها بزاف، عاونتني. من بعد ان شاء الله نقول لكم كيفاش شريت ال matériel تاعي، ماشي ال matériel، l'électroménager تاعي، نقول لكم كيفاش شريتهم، وهي السبه اكيد كل حاجة نلجا ليها direct direct للتليفون نعيط لها، لانه هي اللي قريبه ليا وانسانه متفاهمه، ودارنا بعاد عليا وخواتاتي، فاذا به هذه راهي اختي والاخرين كامل خواتاتي، يعني ما عنديش فرق بيناتهم. والله ربي يدوم الصداقة ان شاء الله والمودة والرحمة بيناتنا وبين الناس كامل، ويبعد علينا كاع الناس اللي ماشي ملاح. لهنايا انا قلت لها انا ندير العشاء، بالمناسبة من ذاك نجي عندها نحب نبدع، لقيتها على كل حال هي قطعت هذوك زروديه والاخرين، انا كملت دوزنت وواسيت ودرنا بركوكس، جابني يهبل، كليت حتى طرطقت، كليت الله يبارك. الماكلة في وسط الناس مع الغاشي، الهراج، العياط، تعجبني وتجي بنينه، ماشي كيما كي تاكليها وحدك. نحس كي نكون ناكل وحدي نحس روحي ناكل في كارطون ولا في حجره، ما نستبنش كامل الماكلة كيما كي ناكل في وسط الناس. شوفوا هاد les produits، جات اخت الزوج رايحة تدوش، ماشي اخت الزوج، بنت اختو، جات رايحة تدوش، قلت لها اعطيني نصورهم، قلت لها الا عجبوك، قالت لي هايلين. هي يماها تاني داخله في اريفيا هذه تبيع هايلين، surtout هذه كريمة المعجزة، معجزة بكامل ما تحمل الكلمة من معنى، بزاف شابة. هاد ال stick ما نهدرش عليه، اللي فيكم يعني ريحته تهبل، ينحي الريحة، يبيض، يفتح، ما شاء الله، بزاف ملاح، يعني مجربين من عند بزاف ناس وشكروهم هاد les produits كامل. هذا Sun Protect تاع شعر، زعما يحمي الشعر من سخانه ولا. كاين هذاك تاع ال dentifrice، هاي ليك dentifrice معاها هذاك، والله غير نسيت اسمه راح لي، هذاك ال vert، الغسول تاع الفم اللي تمضمضي به، ينحي البكتيريا، ينحي الرائحه، يعني والله غير حاجة ما شاء الله، يعني مجربه كما قلت لكم، حاجة بزاف مليحة ومنتوجات طبيعيه، يعني ما تخافيهم، ما فيهم حتى مواد حافظه ولا مواد كيميائيه. هذا مكان هاد les sticks بزاف بزاف شباب، ما كاش انسان داه وقال ماشي مليح. هذا تاني تاع ال aloe vera، gel aloe vera، تغسلي به وجهك، تغسلي به شعرك، يطول الشعر، يعني حاجة يرجع الفراغات هذوك. هذا بديل الزيت مع هذاك الاخضر، يا ربي واسمو، هذو من الاحسن يمشيو مع بعض، زعما اللي يديهم يديوه مع بعض. ماسك قناع الشعر، تشوفوا شحال هايل ويرجعوا الشعر ما شاء الله. هذا الماسك اللي دات اختي، بزاف حاجات يعني منتوجات مليحة، اي انسانه حبت تشري حاجة، هذه pommade تاع ستار ولا اي حاجة حبت تشري حاجة معليش تكون غالية شوية mais في صلاحها، تحكم لك وثان مليحة وتلقاي عليها نتيجه، ماشي تشري حاجة تاع 20,000 ولا 10,000 وتكون ما مليحة ما والو. والله les sticks تلقاي عندهم خمسة ستة ويقول لك ما عجبوناش، ريحه ما راحتناش، زادو كحلونا، mais هذاك ال stick بزاف شباب. المهم لهنا كما شفتوا فرشنا ال tapis بعد ما نشفت الحاله. هذه بنت، هذه راجلي خالها، يعني بنت لوستي، ان شاء الله ربي يحفظها ويطول في عمرها، وان شاء الله يكون عجبكم روتين اليوم. نتلاقاو في فيديو جديد، سلام.